من لم يترك بابك حلالا لا تؤمنيه على نفسك ولا تقدمي له قلبك. انتبهي غاليتي، فقلبك ثوب أبيض غير قابل للعبث. ثم أن لك سمعة لا تفسديها، ولك صحيفة لا تدنسيها، ولك والد لا تقهريه، ولك والدة لا تؤذي قلبها، وقبل هذا كله لك رب يغار عليك، فلا تجعليه أهون الناظرين إليك. فلا تركضي خلف مشاعر مزيفة، ولا تصدقي أي شاب، فما هي إلا مضيعة لوقته وإشباعا لغريزته، وإنه تاركك لا محال، ولن يرضى بك كزوجة له، فأنت أغلى وأسمى وأنقى من أن تكوني تسلية لأي أحد. فيا غاليتي، خذي عهدا مع الله أن لا تجعلي في قلبك سواه، حتى يرزقك من يخشاه ويجمعكما حب الله.